مستوى الطواليتات. السلام عليكم. انا كنكذب؟ مستواكم ولا مستوى الطواليتات؟ سيدي، مستوانا فهمو كيف ما بغيتي. انا الا كذبت انا نعتذر دابا، وريني طواليت وحده تما في الرابوني دابا نعتذر. تكذب، مستواكم هذا ما هو مستوى نقاش ولا هو مستوى. ومن بعد تقول اخواننا الصحراويين اخواكم. اسمعني يا موسى، اسمعني يا موسى، اسمعني يا موسى. انا ماشي امك طلع لعندي تقول لي تبكي عليا. انا ولد الناس، ما كتعرفني ما كنعرفك، نتحاوروا نتحاوروا، اما البكا والشكا ما عندك ما ديرها مني. انا حبيبي ما نعطيكش ترضع في ال live. هذا live ماشي باش نعطيك ترضع ولا نعطيك حنان الام ولا حنان الاب. هذا live باش نتناقشوا. خصك تطلع شيكور وراجل وصوتك غليظ ونتناقشوا. انا قلت لك الا بينتي ليا طواليت وحده في الرابوني انا نعتذر، صافي من الاخر. تقول لي لا انتم ولا انتن ولا نحن. دخل معنا في صلب الموضوع. انت عندك شي فكرة قبل سنة 1884 كيفاش دخل المستعمر الاسباني تما؟ عندك شي فكرة عليها؟ شوف شوف الياس، هذا الموضوع اللي تناقشوه موضوع الصحراء الغربيه. اولا انتم ما عندكم علاقه، المغرب ما عنده علاقة بالصحراء الغربية قبل 75. لا ما عندناش، احنا ما عندناش. ما عندكم. حسن. انت عندك علاقه، غا بلاتي غا انت عندك. خليني نجاوبك، خليني نجاوبك. يا ودي غا بلاتي، انت واش عندك علاقة بالصحراء الغربيه؟ الجمهورية الصحراوية عندها علاقه؟ نعم، انا عندي علاقة بالصحراء الغربيه. قول لنا يلا دابا، صافي داكشي اللي باغي انا. قول للناس دابا كيفاش دخلات اسبانيا سنة 1884 تلك المنطقه، يا. شوف، انا ليه نمشي معاك في حوار قانوني وحوار حقيقي، ماشي حوار الكذب ويعني محكمة. انا اسمح لي، خليني نقول لك، اسمح لي. ولا جاوب، لا جاوب. انا نجاوبك ولكن اسمع. راي المحكمة العدل الاستشاري قالت عن لا يوجد أي صلة روابط تاريخية بين المغرب والصحراء الغربية وبين موريتانيا والصحراء الغربية. كذاب، جباد. سدينا الموضوع. هات كذاب. أنت هو اللي تكذب. ادخل، يلا جباد، يلا جباد، يلا جباد نشوف. ادخل، لا لا، نتحداك من لايفك، ادخل مليكة، حل الكاميرا ودير الراي الاستشاري، تفضل يلا. ودير انت دير الراي الاستشاري نقراوها معاك. يا اخي انا متواجد في السياره، ما عندي ما نترو. عندك تليفون واحد اخر ولا ما عندك؟ والله الا خليته في الدار الهاتف الاخر، والله ما نجبدو لك، ما عندي حتى مشكل. ولا درت لك دابا الراي الاستشاري، ولا درت لك دابا الراي الاستشاري وقريتي فيه بانه الراي الاستشاري، تفضل. يلا خليني نهضر، خليني نهضر. الا درت لك دابا الراي الاستشاري وقريتي بان هناك روابط بيعه. البيعة من تعود السيادة ما كاينه، البيعة تلتقى automaticamente. شنو هي السيادة وشنو هي البيعة؟ السيادة ملك للشعب الصحراوي، البيعة تلزم صاحبها، البيعة لا يعترف بها القانون الدولي. كلمة البيعة. القانون الدولي لا يعترف بالبيعه. جاوب، كتسمعوني؟ كان نسمعك، انا كنت تحاور معك نسمعك، تفضل. كتسمعوني؟ مشى لك الصوت، وكان نسمعك يا صاحبي. اعطيني شنو الفرق ما بين البيعة وما بين السياده؟ انت قلتي السيادة والبيع كاين فرق بيناتهم، اعطيني الفرق. شو مفهوم البيعه؟ البيعة تلزم فقط صاحبها. انا يا اخي لا بايعتك يا الياس لا تلزم بيعتك ولدك، ولا واذا بايعني ابوك لا تلزم بيعتك انت. جميل. القانون الدولي لا يعترف. كيفاش كنتو؟ صافي انا سمعتك. انتم اللي عندكم قلتوا عندكم اصول وعندكم، كيفاش كنتوا كتنتخبوا اللي حكمكم؟ عن طريق ماذا؟ انتوا كديروا انتخابات؟ ايش صار؟ هربت عن الموضوع ودخلت موضوع. ما هربتش ابو، انا معك في ام الموضوع. قلتي حنايا كانت عندنا غا بيعه والبيعه ما كتعبرش على السياده. انتم ياك انتم ما كنتو انتم الشعب الصحراوي، المحكمة العدل الدولية قالت على السيادة ملك الشعب الصحراوي. اموسى خليك محكمة العدل الدولية. عرفني على الاجداد ديالك كيفاش كانوا كيختاروا اللي غيحكمهم، عن طريق ماذا؟ واش عن طريق البيعة ولا الانتخابات؟ شوف، البيعة نحن نقدروا نبايعوا روسنا، ولكن ما نقدروا نبايعوا المغرب، لان المغرب نحن لسنا مغاربة لكي نبايعوا المغرب. علاش انت البيعة ديالك حلال والبيعه ديالنا حرام؟ علاش؟ شوف، انت كمغربي تقدر تبايع الملك، ولكن انا صحراوي ما يملكني ملك ولا سلطان. كل قال لك بان. ان المغرب كان عبارة عن مغرب وصحراويين، من اين اتيت بهذا؟ لا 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 لا، المغرب ما عنده علاقة بالصحراء الا 75، قبل 75 ما عنده علاقة بالصحراء. جميل، اعطيني الشيخ ماء العينين سنة 1876، شكون اللي عينه في الاقاليم الجنوبيه؟ الشيخ ماء العينين، ما هو اصل الشيخ ماء العين؟ انا قلت لك شكون اللي عينه في المناطق ما هو اصل الشيخ ماء العينين من فضلك؟ تفضل. اصله من تازه. الشيخ ماء العينين، شوف انتم مشكلة عكم تجروا. ودي موسى، بارك ما موسى موسى موسى، اسلوبك قديم، جاوبني. تدخل في واحد المواضيع ما تعرف هاي المواضيع. موسى موسى موسى، اصله من بنغلاديش. انا جاوبني، هذاك اللي الاصل ديالو من بنغلاديش شكون اللي عينه في المناطق الجنوبية سنة 1876؟ شكون اللي عينه؟ عينوه الصحراويين، عينوا راسه. انا غادي نصمكك، انا غادي نصمكك، انا غادي نصمكك، انا نصمكك. شوف الشعب، اسمع، انا غادي نصمكك. هاد الهضرة هادي سير قولها لهم في الجزائر. 1876 السلطان الحسن الاول. شكون اللي يقفل؟ الملك تقفل المايك. صنات صنات. السلطان الحسن الاول هو الذي عين الشيخ ماء العينين في المناطق الجنوبية. أعطيني أنت لماذا تم تعيين الشيخ ماء العينين في المناطق الجنوبية إذا ما كانش عندنا سيادة عليها؟ شوف، هو اثنين لما يتخاصموا، والله اثنين لما يتدابزوا يروحوا المحكمة، المحكمة هي اللي تفتي فيهم. محكمة العدل الدولية قالت لا يوجد. يا أخي نمشوا. أنا نصمك والديكش من المحكمة، التاريخ ديال بابك ما عرفوش تقول لي المحكمة. سير انا نصمك والديك، سير سير، بانتو تفرشتو قدام الناس، ما عندكم تاريخ، ما عندكم اصل، ما عندكم جذور، لان الاصل ديالكم الحقيقي هربتو منه، تعريتو منه، انفرتو منه. وإلا نفرتي من الاصل ديالك الحقيقي غتبقى بلا اصل. الا بغيتي الاصل ديالك رجع للتاريخ الحقيقي ديالك. انت عندك تاريخ ولكن انت كتنفر منه، انت ما باغيش. لو كنتي باغي الاصل ديالك عندك اصل، واصل كبير. انت يا جد بوك تبعتي ليا لقيتي التاريخ وبغيتي تبقى بحالهم، وانت توخرت ليك. لا ها لا ها، ها الحكم الذاتي في المغرب، وها تبون قال لك والله لا كنتي جزائري. ايوا يلا وقلب لي على النسب والحسب. تسنى بنغلاديش دعتك الجنسية دابا، تسنى لي انا جورج وصوف يغني عليك شي disque. قال لك انت كنتي عندك بيعه، وانت شنو كان عندك؟ ما شاء الله شنو كان عندك؟ الكونغريس. اش كان عندك؟ نعلة الله عليك، ما كانش مكلخ اصاحبي. قال لك ما تقولش الطواليطات. وشنو نقول الا ما قلتش الطواليطات؟ كذبت، كان عندك طواليطات في هاد الوقيته هادي. جبد ليا، صوروا ليا طواليط وحده وريوها ليا، والله تنعتذر. امين. تحياتي الاخ الياس، اختي مليكة، تحياتي لكم جميعا. قلبت عليك في تطوان، تاهيت، دوزت واحد الشهر في طنجه وطلعت لتطوان وقلبت عليك تاهيت، ومشيت للمقهى اللي كنجلس فيها، ولكن لا احد، ما جيش ذاك النهار ولا شي حاجة. المهم تحياتي. ثالث مرة ربما اطلع في هذا الجلس ديالكم المحترم الجميل جدا منذ زمان. انا عندي واحد المقترح ومن الصباح وانا كنطلب، وشكرا لكم اللي طلعتوني هذا الجلس باش نعطي واحد المقترح، ويا ريت يا ريت يكون شي واحد من المسؤولين ديال بوليزاريو او من يعني يوصل هذه النصيحة ديالي لبوليزاريو. دابا عندهم واحد الوقت ديال المفاوضات، يعني يتفاوضوا على كيفاش غيكون هذاك الحكم الذاتي تحت السيادة المغربية. انا اقترح واحد الاقتراح اللي هو يعني جهنمي، وربما غادي يشدوه لان العالم معاهم. علاش ما يقترحوش حكم ذاتي في على اراضي تندوف ويشترطوا على المغرب يرجع عليهم كالعيون في ظرف 10 سنوات؟ وحنا قادين بهذا الشيء. في ظرف 10 سنوات المغرب قادر يرجع تندوف. بحال العيون او احسن من العيون، bien sûr تحت السيادة المغربيه. وبما ان هذيك الاراضي المغربيه، وهكا غيكون واحد يعني واحد الخطوة اولى باش نرجعوا الاراضي ديالنا المغتصبه اللي هي الصحراء الشرقيه. وتحياتي لكم، 30 تحيه، ساحترم 30 ثانية ديالي، وشكرا اختي امينه، بارك الله فيك. تحياتي يا خويا، تحياتي، مرحبا مرحبا. هذا مقترح قال لكم، بغيتو ديروا الجمهورية ديروها في تندوف، هذا مقترح. مليكة واش معنا؟ كيديرها في الرمل ولا تطيع؟ اعوذ بالله صاحبي، اعوذ بالله. مليكة واش انا معنا؟ يلاه جيت، انا يلاه جيت، يلا انا الياس راه قلت لك انا جايه، قلتها لك. OK، اللعيبة ما عندكش، ما كيوصلش فيها، كاين مشكل. طلعي طلعي. هاك. سير سير. واخا، واحد الدقيقة الياس. OK. صافي، انا معاك كيدور. السلام عليكم. الو. عليكم السلام. مليكة، ça va؟ ما كيتسمعي فيا؟ الياس، تفضل الياس. كنسمعوك كنسمعوك كنسمعوك. مليكة تاني تسمع فيا؟ كنسمعوك كاملين، غير هذا. انا معاك. انت تغني؟ انا معاك، واحد الدقيقه، انا جاية الياس. واش تغني لنا disque؟ كنسمعوك اصاحبي كنسمعوك، تفضل تفضل. مالك ياك تسمع فيا؟ روح نيك امك هذا. صافي، باينة باينه، فمك موسخ اصاحبي. شميت مع داك الياس، انت كتسمعني، الملكة كتسمعني، باينة فمك موسخ اصاحبي. الله يتحشينا لكم احسن قالب في العالم. يلا بقيتو لا جزائر لا تندوف، نطح امك راسك مع الحيط. تندوف في تندوف فيها، والجزائر في مشاكلها. قاسم. من باب الباب حتشني ما. ما عندكش ال connexion، ما عندكش. بدك امك. والحياة ما عندكش، انت ما مساعدكش الحياة باش دير les bêtises. انت ربي راضي عليك، ما عندكش الاكسجين اصاحبي. لبسوا les couches، اللي غيسب يلبس les couches عاد يطلع. لبس les couches حبيبي عاد طلع، لبس les couches الا غتسب، الا ما غتسبش طلع بلا بسروالك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. يا الياس، اختي الملكه، تبارك الله عليكم اخوتي. مرحبا بك. حياك مرحبا الله. بك اخويا العزيز. الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم اخويا الياس. هاد الناس انا ما عرفتش كيفاش، والله الصبر اللي عندكم باش كتناقشوهم، يعني انا ما فهمتش هاد الناس كيفاش انت كتوري له التاريخ وكتفهمه وكتعطيه السنوات و les dates exactes، وبنادم انا جاب لي الله يعني تاثروا بالعقليه الكرغوليه، حتى هاد الناس مأثرين بها، يعني ما كي معزة ولو طارت. يعني زعما صراحة يعني باز لكم اخويا الياس واختي الملكه، يعني انكم كتناقشوا بحال هاد الناس. وتحياتي خويا الياس. مرحبا والله بك. يحفظكم، الله يحفظكم ان شاء الله، الله يحفظكم ان شاء الله. حياك الله حبيبي. بارك حياك الله الله. فيك. شكرا شكرا. حياك الله حياك الله، الله يحفظك الله يحفظك. تا هما بحالهم بحال الجزائر، ولاو كيسميو اي حاجة بالشاهد الشاهد الشاهد الشاهد. دابا مع مصيبة في هذا الحكم الذاتي، يجي يدير لك محلبه الشاهد. نعم، عاود تولي عاود الاقاليم الجنوبية كاملة عاوتاني مخبزات الشاهد، محلبات الشاهد، مطمرات الشاهد، عاود نوليو غاديين عاوتاني. مصيبة صاحبي والله. ويجيبوا لنا داك الثقافة ديال الشهداء ديال الجزائريين، عاوتاني يجيبوها لينا في الاقاليم الجنوبية. مصيبة والله تا مصيبة. السلام عليكم. غنتسناو غا ترامب شنو بغا يدير شي خطاب يقول لهم ملحمة 2.5 مليون شهيد، عاود نوليو حنا المغاربة عاود طالعين في الكوستر، يا عندنا 2.5 مليون شهيد، مصيبة. وكاملين أحفاد الشهداء غيوليو في 2076 ولا 86. غتلقاهم الياس بغى طالعين. يسمع السبان، بغيت تسمع السبان الياس؟ ما بغيتش نسمع السبان، شي قليل الأدب مرحبا. هاي اللي حاضر. حاضر. السلام عليكم. لا ما يسبش، لا ما يسبش. وعليكم السلام. انت خاطر غيسب. نتخاطروا. شوف انا 500 درهم انا. السلام عليكم. كنسمعوك حبيبي، كنسمعوك، تفضل. الحاجة اللي ما فهمتهاش هي من أصول صحراوية. ياه. وجدها عبد الرحمن، الله يعيشه ولا مازال له عايش ولا توفى، ربي إن شاء الله يتوفاه. مازال عايش. هي أصولها صحراوية، جدها طلع يحوس على الماء، بصح واش وصلوا لكازا ما لقاش الماء لتحت في مراكش. هذا سؤال منطقي، زمطك عليه. جاوبينا الأخت. نجاوبك. ما لقاش الماء لتحت فوق واد الدرعه، بقى يطالع طالع كازا ولا كيفاش؟ لا، مازال ما هبطش الياس، مازال بيني وبينك. ولكن شوف، ماشي ديري les bêtises ومن بعد تقولي لي 500 درهم صافي. لا، انا غنجاوب، خليني نجاوب. اسمع، انا داك قبائل الصحراء كاملين، ماشي غير جدي، قبائل الصحراء كاملين كانوا بعض المرات كيكون عندنا جفاف في المملكة المغربية او في المغرب، فكانوا كيمشيو كيقلبوا على الماء لانهم كانوا قبائل بدو ورحال، كانوا عندهم الجمال، فكانوا كيطلعوا من جهة الشمال وكانوا كيهبطوا لجهة الوسط وكانوا كيمشيو لجهة الجنوب. هادو اللي كانوا كيمشيو للقبائل الصحراء الكبرى، منهم تندوف. اليوم دخلنا لتندوف كنلقاو فيها قبائل الرقيبات من غير مخيمات العزة والكرامة. واش وصل جدك الكازا؟ فهمينا بركينا من التمسخير تاعك. وراه في المغرب هو يحوس على الماء من الصحراء، هو كان في الصحراء تحت واد الدرعه، واش وصلوا حتى لكازا وفات على مراكش؟ راه كازا كدور، راه كازا وصل ربو لكازا. فهمينا انت، حطيتنا ناكلوا من المدينة ولا سب الله سب. هبط، راه 500 درهم، راه 5، قسما بالله سب الرب صاحبي. عادي في الجزائر هذيك بحال صباح الخير عندهم. لا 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 لا، قسما بالله تحط 500 درهم بالله. تريحي قال سب الرب، تريحي تريحي والله تزمتك بالله. كيفاش كتقولي ليه في 1800 في القرن 11 كيفاش طلع لكازا؟ يلا جاوبي، كيفاش القرن 11 كانوا رحاله؟ تكذبي علينا، ما كانوش رحاله. شباب والله تسب قسما بالله، قال لي طلع، استغفر الله العظيم. لا هذيك عادي عندهم. والله تسب بالله. الملكة؟ لا. واش كتعرفي على الجزائر؟ لا لا، كنت هي مساء راه سب الخالق اصاحبي، واش كتخربق علي انت؟ 500 درهم غدا تحط، والله ما تحط، لا انا وياك نساليوها. الله غريب بالله. مجاهد حبيبي. ان شاء الله باذن الله. بغيتي الصورة؟ حط لنا الصورة ديال محمد السادس الله ينصرو مع البوليزار. واش هبطتي؟ ما هبطتوش والله ما هبطتو بالله. شنو شنو شنو؟ ماشي نقول لكم دابا نتوما ملي كتسمعوا واش كيسحاب لكم زعما ديك الصورة اللي حاطين هي اللي غتكون جلاله الملك جالس وجالس حدا ابراهيم غالي؟ واش هكا كيبان تخيلوها جلاله الملك جالس وجالس استغفر الله العظيم. الياس طلع، الياس طلعي انت، انت ما كيطلعش ليا كلشي، طلعي. شحال من ضربة ضغط. كيعطوني en attente de participants شي حاجة. Next. الحسن اسمحي لي اختي، انا غير قصت سميتو. مرحبا بك، نعطيكم العز. مرحبا بك، مرحبا بك، نعطيكم العز. مرحبا بك، مرحبا بك. الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير. ماشي هادشي مداير عندي. رضا كتكتبها لتحت، طلع قولها بفمك. ما بغاش يطلع الياس. كيكتبها لتحت خايف بحال شي وليه كيكتب لتحت. طلع قولها الفوق فمك، طلب guest وطلع الفوق وقولها. ها كتكتب لتحت، طلع بحال شي راجل وغلط الصوت ديالك وهضر. ماك هاكا خايف كتكتب لتحت بحال شي واحد سارق اصاحبي. او استفزيتك؟ لا، انا اللي استفزيتك، انا اللي بينتك ضعيف قدام الناس، ما قادرش تطلع بحال الوليه. كمدها. السلام عليكم، مساء الخير ديال اخويا. مساء النور. اهلا وسهلا ابراهيم. بخير، الله يحفظكم، الله يسهل عليكم، والله يحفظكم، والله يعاونكم. الله يكبر بك، الله ينورك، شكرا جزيلا. المعلومة غادي نقولها لخوتي الجزائريين، حينما صلصال قال بان الغرب الجزائري كان قبل الاستعمار هو مغربي، راه ما كذبش. اذا راه الصحراء الشرقية، يعني راه خويا الياس ما داير هذه الخريطة الا وعنده، يعني عنده الادلة وعنده البراهين بان الصحراء الشرقية راه مغربية. وتحياتي لكم جميعا، الله يحفظكم والله يسهل عليكم. هبطيني اختي مليكة، الله يعاونك. الله ينورك، الله يعزك. واش مازال نفس اللعيبة كيعطيكم بعد كيمشي؟ طلعت شحال من واحد كيطلع. شباب حيدوا guest وردوه، حيدوه وردوه. OK، حيدوا guest وردوه. سلامي. سلامي، السلام عليكم. كاينش ما كاينش. سيدي بوشعيب، حب الله والوالدين، اهلا. اخوان مرحبا. حسن شتو خالد؟ كريمة ما تحيديش لكاع الجزائريين اختي، اللي سبوا حيدي لهم، من غيرهم لا. كريمة ما كتحملش الجزائر، كيبان لها عالم ديال الجزائر كطير وكدير لي صغدان live كامل، صغد live كامل. لا خليو التعليقات الايجابية، خليهم. شي واحد اختلف live كامل. حسن حسن، السلام عليكم، كيف بقيتي خويا الياس؟ تبارك الله عليك. حياك الله حبيبي، تحياتي ليك، مرحبا بك. والله قسما ما عندي ما نقول، قسما بالله الا تتعجبونا في هاد الناس، قسما بالله. الله يحفظك عاوتاني، الله يحفظك، الله يعزك. قسما بالله الا هاد الناس الا خص ما هضروا كيقولوا من كوكب لالا، والله القسم الا من كوكب لالا، قسما بالله. الله يعزك. لا حول ولا قوة الا بالله. شنقول لكم والله الا تبارك الله عليكم، قسما بالله. حياك الله غزال، حياك الله، تبارك الله عليكم، قسما بالله. الله يصبركم. امين يا رب. انا طلعت نقول لكم تبارك الله عليكم ونهبط بحالاتي، راني ديما تنتفرج فيكم وكتعجبوني والله القاسم. الله يعزك اخويا، الله يعزك، الله يعزك، الله يخطيكم. مرحبا بك اخي. شكرا. خويا الياس راني مبلوكي في ال compte تاعك. اس ا واه لا مبلوكي في ال compte ديالي. لا ما مبلوكيش سوبر نوفا، لا ما مبلوكيش حبيبي. انت انا دخلت ال profile ديالك، لا ما مبلوكيش. Non. واش مجيد شربتوا دواكم ولا مازالوا؟ انا مع بلادي. سلام عليكم. البرد راه كاين لك البرد، البوطه ما كانش. عقر داك البرد يا محمد، راك في دارك ودير الفيستا. راه كانت لك البرده، البوطه ما كانش. قول لي باغي تهضر على سيادك. قول لي باغي تشوفو، اجيني راني نقول لي باغي نشوف. الفيستا ما يدوهاش في الدار اصاحبي، الفيستا ما يدوهاش في الدار، يدوها برا. الفيستا. باغي تشوف، باغي حتى هادي. ما ديك ما تهربش، قاعد في كيما يقول لك ما تخرجش من الملعب، قاعد في ال terrain. اجيني نيشان، انا كيعجبوني الرجال يجيو نيشان. قول لي اخويا حيد، بغينا نشوف. انت راه كاتلك البرد، راه كاتلك البرد، فاهم؟ في دارك ودير الفيستا. باش انا نعرف الناس الفيستا ديرها برا ماشي في الدار. باش عرفتيني فيا البرد؟ راه قاردك البرد، راك في الدار وكبردان، ما عندكش البوطه. عرفتيني فيا البرد؟ البوطه ما كانش. اري خويا صافي، اسمح لي، اسمح لينا، اسمح لينا خويا، تنغداو شي مع هذا الوقت هذا نكون راشق علينا. اسمح لينا خويا، اسمح لينا، نطلعوا لك نقطة النهاية. pièce ديال الجزائر وخسر في الاخر. شتي ملي كتاخدي pièce ماشي origine، واخا تبغي ترجعي للشركة والو. نقطة نهاية. نقطة نهاية. قول لنا السلام عليكم اخويا. ايوا. Live restreint à certains publics. Ton live contient des thèmes qui peuvent mettre certaines personnes mal à l'aise. ها فإليس عاود طلع، نعاود نعطيك ونعاود نطلعك. هبطتي. شباب تكبيت الله يكبر بكم. هبطتي. لا نهبطك، نهبطك بلاتي. كبسوا الشباب الله يرضي عليكم، تكبيساتكم عفاكم. كبسوا الشباب عفاكم. خوتي الجزائريين مقلقين شوية اليوم، لا؟ oui بزاف. ما مزيانش ليهم صحتهم. كيبانش كحل معاو دابا ستاتيو. السلام عليكم. ستانشيو، السلام عليكم. وعليكم السلام، كي دايرة لاله امريكا؟ الحمد لله، انت لاباس؟ بخير اختي الحمد لله، الله يعطيك الصحة. بخير، العائلة لاباس، كلشي بخير الحمد لله، يسول فيك الخير. مولاي الياس كي داير اخويا؟ لاباس الحمد لله، انت بخير؟ صحيحه لاباس؟ لاباس اخويا، الله يعاونكم الله يقويكم. هشام انا قديتو، دير دابا متابعه غدار لك. الله يعزك، الله يعزك اسيدي. راه داير اخويا متابعه. لا ماشي انت، مع واحد السيد لتحت، واحد السيد لتحت. تسمح، تفضل اسيدي. وسيدي الله يعاون، بغيت عندي معاكم وصافي، هادشي اللي بغيت. مرحبا بك. انا راه في l'hôpital دابا في بروكسل ومتبع، ماشي متبعكم، راني انا في سميتو، ولكن تبارك الله مولاي الياس راه colonel major ان شاء الله غيطلع، راك تبارك الله عليك وصافي. ولا لا مليكة ما نهضروش. الله يحفظكم، الله يعطيكم الصحة، الله ينصرك، الله يعاونكم اخويا، الله يعاونكم. الله يخليك. باقا شوية ديال الخدمة مع الشرقية حتى هي ان شاء الله، ولكن غادي كلشي يكون ان شاء الله. حياك الله، الله يعزك، الله يعزك، الله يعاونكم، تبارك الله عليكم. تحياتي لك. الله يجيب الشفاء يا ربي، الله يكبر. امين اختي، امين اختي، امين اختي، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله يحفظك. تصبح bye bye، مع السلامة سيدي. وليد السلام عليكم. وليد اش واقع؟ شوف انا كنهبط لتحت وكنطلع الناس من التحت باش نشوف شنو اللي مازال معنا. نحط الياس كلشي كنطلعو كيقول en attente. صبروا معنا الدراري واحد شوية. هذا هو المشكل. لا والو. هذا هو المشكل. En attente، علاش كيعطيوني en attente الشباب؟ سام، اهلا. Les bons parfums، السلام عليكم. السلام عليكم. Le bon parfum، السلام عليكم. Le bon parfum, le bon parfum. اه le bon، اه oui، le bon parfum، c'est le parfum. اسمح لي يا خويا العزيز، لا غلطت في السمية. ماشي مشكل، ماشي مشكل. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ لا ما قلتش. الله عليك. لاباس الحمد لله، الله يكبر بك. انا عندي غير واحد التدخل، بغيت غير نقول غير واحد الكلمه. انا دابا كنتابع هادشي هذا اللي كيطرا وهذا، وكنشوف ان العقلية ديال الناس في الجزائر راه ماشي ما كنوصلش انا لواحد الدرجة ديال الشفقه، ولكن كنقول انه حاولوا انه تخليو ديما النقاش ديالكم معاهم بواحد الشكل اللي هو مزيان وفهمتي. يعني بحال دابا كنشوف واحد اللي طلع قبل تيقول البوطه ما كاش وهذا، يعني راه سميتو يعني عقلية كارثية زعما بكل ما تحمل الكلمة من معنى. يعني نحاولوا انه نبقاو في الاخلاق ديالنا كناس يعني خاطرين وناس اللي هذا، وان شاء الله المهم حنا راه ان شاء الله راه غاديين في المسيرة ديالنا وغاديين في القرارات الاممية ديالنا وغاديين في المسائل ديالنا، ونحاولوا ديما نبقاو معاهم، فهمتي، نبقاو معاهم بالعقل وصافي، ندوهم على قد عقلهم وصافي. تحياتي لك. Le bon parfum، الله يكبر بك، شكرا جزيلا لك، الله ينورك. الله يحفظك، الله يحفظك، مرحبا. شكرا. معليش الشباب، معليش، عادي. ما طلع. الشباب حيدوا l'invitation، عاودوا ديروها، الله يكبر بكم. وليد، وليد، ايوا انا تتولي بسهلة صاحبي. القضية فيها إن وأخواتها. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، حياك الله. خويا الياس تبارك الله عليك، اختي الملكة بخير، كلشي مزيان؟ الحمد لله، الله يكبر بك. الله يحفظك خويا تبارك الله، الله يحفظك اختي، بارك الله فيك، الله يخطيك اختي الملكة. مرحبا بك. الله يحفظك. خويا الياس، اختي الملكة، بغيت نهضر معاكم غير في واحد الموضوع ديال الصحراوه، ما عرفتش واش رديتوا له البال ولا لا. راه كاين واحد النوع وهو اللي كنظن اللي مازال متشبت بهذه القضية ديال الجمهورية الوهمية. الشباب اللي نقدروا نقولوا خويا الياس ماشي صحراوه احرار، اللي ملقطين بدول اخرى اللي تستغلوهم وجابوهم وحطوهم تماك اخويا، ما بقى لهمش حل اخر من غير يتشبتوا بهذه القضية هذه. لحقاش دابا ما تقدر بلادهم تردهم، المغرب sûr ما غيستقبلهمش والجزائر ما غتستقبلهمش، donc ما عندهم حتى شي حل اخر اخويا الياس غير يبقاو شابرين في هذا الخيط هذا، ما عندهم حتى شي حل اخر اخويا الياس. وكنظن هادو هما هاد النوع هذا هو اللي باقي كيدور في المنصات اخويا الياس. ونقدروا عاود نعكسوا هاد الوضع هذا خويا الياس، نقدروا نعكسوه على المسؤولين ديالهم. donc كيفاش بغيتي انت خويا الياس واحد السيد مسؤول وكياكل من فلوس دولة اخرى وعنده شهرية صحيحه ويجي دابا ويقول لك انا ندخل المغرب، وهو عارف راه غادي حتى ولا مشى ودخل راه ما غتكونش عنده داك الامتيازات هذه 100%. يا يدخل فحالو بحال الشعب ولا يبقى تماك. donc اخويا الياس، هاد النوع هادو اللي كنهضروا عليهم نقدر نسميهم انا لقطاء او بين قوسين، شوف السمية اللي تناسبهم. وهاد المسؤولين اخويا الياس ما عندهمش حل اخر من غير يبقاو يدوروا في المنصات ومتشبسين بهاد القضية الوهميه. وواخا تقول له اللي قلت له اخويا الياس، واخا تجي تقول له الصحراء والاسبار وتعطيه تاريخ وتعطيه كذا، راه هاد الفكرة هادي هو عارف الداخل ديالو، واخا هو في راسو راه ما يقولكش انا مقتنع بها ولا هادشي كاين، حيتاش هو ما عندوش اصل كما قلتي الياس بالحق بالطريقة ديال الاصل الحقيقي. خلي الصحراء والاحرار، انا كنهضر لك على اللقطة اخويا الياس. راه المغرب ما غاد، راه هو عارف بان المغرب ما غيستقبلهمش. donc انت اجي مرحبا، الحكم الذاتي صحراوي، اعطيني الوراق ديالك، اعطيني الاصل ديالك، ما كتنتميش للمغرب donc ما عندي ما ندير بك. غير رجع لبلادو غتقول له ما عندي ما ندير بك، غيمشي للجزائر غتقول له ما عندي ما ندير بك. donc شنو الحل اللي بقى له اخويا الياس؟ هو يبقى شاد في هذه الهضرة هذه، الصحراء غربية، الصحراء غربية، الصحراء غربية، الصحراء غربية. هادشي اللي هذا وهاد الناس هادو اخويا الياس راه كاين واحد العدد لا باس بهم، ماشي زعما نقولوا شي حاجة قليله ولا، راه عبئوهم واستغلوهم ودابا راهم واغلين وما عندهم حتى شي حل اخر اخويا الياس. تماما، واضح فكرة. شكرا. شكرا جزيلا. لا يخطيكم، هذه المداخلة ديالي. شكرا بزاف اخويا الياس، تحياتي. مرحبا بك. الله يحفظكم. بارك. ماشي. السلام. وعليكم السلام. كي راكي؟ كي راكي مليكة؟ الحمد لله. فين غبرتي؟ تتوحشوني. توحشناك والله، توحشناك. ربي يحفظكم. فين كوثر؟ ما بقاتش أستاذة، رجعت طبيبة. ضحكي. علاش ما تشوفوني تضحكوا؟ مع صنايع والرزق ضايع. تفضلي تفضلي الأستاذ. ضحكوا ليا ويلي ويلي. باش نتكلموا قولوا لي الصحراء ولا صنصال؟ تفضل يا الياس. على صنصال عندكم الوجه تهضروا عليه؟ و bien sûr عندنا الوجه نهضروا عليه. ما كتقشروش يا كوثر. علاه؟ وجهكم قاصح صاحبتي. يا اخي نقول لك حاجة، قصنا الشرديمه، الشردامه مش عارفه كيقول لك فرنسا كي تطلب عليه، وفرنسا شكون كان محتلها؟ المانيا، ياك حنا عطيناها لالمانيا. فرنسا غير وليدات صغيرين محتلتهم المانيا، درنا اتفاق معاها. واش في بالك؟ شنو سميتو هذا الاتفاق اللي درتو؟ شنو سميتو هذا الاتفاق اللي درتو؟ اتفاق نمدو لهم صلصال، ياك، ونتحصلوا على قوة عظمى في منظمة الاتحاد الأوروبي. غتنضموا للاتحاد الأوروبي؟ لا ماشي حنا، نكتسبوا قوة اللي هي ألمانيا. هي تا هذا نظر، تا هذا نظر، هي هاد المعلومة، هاد المعلومة صراحة. أو واش أنا ندير به؟ يموت عندي واش يفيدني في السجن؟ واش يفيدني؟ تولي قوة عظمى أحسن. لا ماشي هو مسكين، واش باقي له؟ غادي يتوفى. انت تكتسبي القوة العظمى، قولي لي. إيه نكتسبوا الجزائر تكتسب قوة عظمى في الاتحاد الأوروبي. علاش هاد القوة العظمى اللي غتكتسبوا مثلا بحالاش؟ صديقة حليفة معنا دينا لها صلصال. فاهم؟ تربح قوة عظمى اللي داخله في الاتحاد الاوروبي، خاطش فرنسا داخله في الاتحاد الاوروبي، ايطاليا داخله في الاتحاد الاوروبي. حنا فرنسا كتضغط علينا باش الاتحاد الاوروبي يدير لنا عقوبات. يعني انتم مع فرنسا صافي ساليتوا العلاقة ياك؟ لا، هذيك العلاقات خلاص معاها. كانت تطلب على كان ريطايو مسكين كان يطلب يضرب الطابلة ويقول نجيبو صلصال ب la force، avec la force. ولكن تلاقاو مع الجزائر ما بغاتش تعطيهم صلصال. ما نعطوش صلصال لفرنسا. ما تعطيوش. حنا جبنا ضغطت، بغات تضغط على الاتحاد الاوروبي باش يدير لنا عقوبات. والمانيا ماشي من الاتحاد الاوروبي، لا؟ لا اخي، هي قوة في الاتحاد الاوروبي. ايطاليا، المانيا، فرنسا، منظمة الاتحاد الاوروبي. انا ما كيهمنيش، انا اللي عجبني فيك هو ان انتم عطيتو صنصال باش ترجعوا قوه. ماشي باش حنا نرجعوا قوة، يكون تحالف مع القوى العظمى. وإلا كنتي متحالفه مع القوى العظمى يعني غترجع انت قويه. عندي الفايده. وهاد الفكرة كيفاش طاحت؟ بلاتي بلاتي، هاد الفكرة كيفاش طاحت على السي عبد المجيد تبون؟ الدبلوماسية الجزائرية ممكن عندها أفكار أخرى، هذا من وجهة نظري. لا، يعني من وجهة نظرك محترمة. شحال انتم خدامين على هذه الفكرة هذه؟ تاع ساسا؟ لا، تاع انكم تستافدوا من هذه الدبلوماسية الجزائرية. كواليس هذيك تاع السياسة، حتى واحد ما يعرفها. لا لا طبعا. إيه، والاتحاد الأوروبي كان يعطي قام يعني مؤخرا بمنع المغرب باستغلال ثروات الصحراء الغربية. يعني الجزائر هنا مع ألمانيا، من يكون البوط مع ألمانيا وإيطاليا ما عطاتهاش هكا باطلة بعد. صح. قول لي، مشي واحد الخطرة طلعت معاك وهدرت معاك، قلت لي بلي أن بوليزاريو هي منظمة إرهابية. أنا قلتها. إيه، قلتها لنا. بحال يمكن النهار اللي قلتي لي أنت بأن أنتم غديروا تحالف مع قوى عظمى، قلت لك احنا نكون حنايا بوليس. لا، حنا تحالف مع قوى عظمى راهي كاينه اقتصاديا وكاع. حنا بغينا ندخلوا في الاتحاد الاوروبي، ماشي باسم الجزائر، بحلفاء الجزائر. كوثر. نعم. سيري غسلي المواعين، سيري. تفضل اخ الياس. لا، خليها الياس، الياس الله. انا مانيش نقول احنا غادي ندخلوا الاتحاد الاوروبي. الاتحاد الاوروبي هي مادة 61، مادة 61 8. لو كان تشوف بان حقوق الانسان شو تقول لك؟ تقول لك بان واحد في السجن يكون مريض، يعني مصاب بمرض خطير ولا مزمن. علاش مثلا السن مثلا مثلا امراض الخريط كتخرجوهم ولا كتخليهم في السجن؟ لا، ما تقوليش امراض الخريط، روح تقرا المادة 61 8 في حقوق. الانسان ما حكمتوهش بتهمه الخريط؟ كيف شديناه؟ ماشي هو اللي خلط عليكم وقال لكم ما كاش انتو الدوله؟ ما نخرطوش، على نخرطو هذه انت في دمك، في دمك. صنصال الحكم ديالو ماشي اتهمتوه انتم بانه كيخرط وكتب شي حاجة اللي ماشي بصح؟ يكتب ولا ما يكتبش. صافي، انا كنسولك، تهمه الخريط واش كتخرجوا فيها عفو رئاسي فقط؟ هذا هو السؤال ديالي. لا، هو هو وما كانش يخرط. كان يعطي الراي تاعه. ها هي كوثر، ها هي كوثر. تبع معاه. دابا رايه واش خريط ولا بصح؟ دابا رايه واش خريط ولا رايه حقيقي؟ هذاك راي تاعه مخالف. إيه، ذاك الراي تاعه واش بصح ولا كذب؟ راي من صلصال؟ واش كان كيكذب في ذاك الراي دياله ولا كان كيقول الحقيقة في الراي دياله؟ كان يقول الحقيقه، كان يكذب. الله اعلم. يعني انت كتشكي بان مادام يعني كان ممكن. مادام لا كوثر، انا نقول لك شنو قال هو صنصال، وعاودي الجواب مرة ثانية. صنصال قال باللي الصحراء الشرقية كانت الاصول ديالها ديال المغرب، وبان الجزائر ما كانتش، وان اللي صنعت الجزائر هي فرنسا. دابا انت متاكدة ان صنصال ما عرفاش واش كذب ولا ما كذبش؟ مادام الجزائر عندها وثائق وانا قلت لك حشاها ولا ما حشاهاش، وهو ميسي باش غيحشي. يعني بغى يدير ديزل. مشكلته هذيك. انا اللي كيهمني نسمع منك واش كذب ولا ما كذبش، الراي ديالك انت في داكشي اللي قال، واش كذب ولا بصح؟ لا كذب، هذه باينة. كذب هذه باينة. هنايا بغى، هنا بغى كيف باش نقول لك، كان هو خلط والدولة ديالك هزاتو على الخريط ديالو. كذبها هنا مساس هنا كي تعرف علاه هزاتو، دوك نفهمك علاه هزاتو. هزاتو على ان بعض الناس اللي عندهم عقول تحت الصفر تأمنه شداته لانه قام بمساس. واش انت في شي وضعية كتهضري ما كتقطعي في الهضرة، هضري جملة نيشان، عاودي هضري مقابل. انا اتكلم بالكذب لمساس بالوحدة الوطنية، تكلم بالكذب. وثاني حاجة اللي شدوها دابا، اذا هو واش خلط؟ الشيء اللي قال صح دابا غابل. دابا انتوما واش حاكمتوه لانه كيخلط، ولا حاكمتوه لانه كيخلط وكيمس بالسياده ديال الدولة؟ شوف، هي يقول صحراء غربية صحراء مغربية ما تهمش، هو بمساس كان على الصحراء الشرقية الاستاذة، ما هضرش على الصحراء الغربية. يا ودي يهضر على الصحراء الغربية ولا الشرقية ولا كيما انت تهضر كيما. واش كان كيمس بالسياده ديال الجزائر ولا غير كيخرط وصافي؟ المساس ب الوحدة الوطنية ولا دوك فاهمك وين راه الاشكال علاش شدوه، ماشي parce que قال الصحراء الشرقية تعود الى المغرب، هذا ما يهمش. كاين وثائق في الامم المتحدة. هو كان يعمل في مكان، في بلاصة، un poste très important، صح، وقدم اسرار. يعني هو الحبس نتاعه ماشي parce que قال صحراء غربية ولا مغربية ولا شرقية ولا، il a profité de son poste comme étant un cadre supérieur. Il a donné des informations. C'est voilà. معنياته ان الا سمعنا شي واحد كيقول بان هذاك السيد بغى يقطع الجزائر كذاب. يا اخي يقول نقطعها، يقول صحراء الشرقية تاع. اوا سمعيني انا، هو تحاكم على هادشي اللي قلتي، ما تحاكمش لانه باغي يقطع الجزائر. يا اخي تحاكم لانه شو قلت لك اقواله ولا الكتب تاعه اللي قالها تاع ما يهمش، كاين وثائق الامم المتحدة. وهو علاش il a profité de son poste، يعني كيما نقولوا حنايا مد اسرار الدولة. خليك معايا، خليك معايا نسمعوا واحد الكذاب كذب. خليك معايا. شتي الاخبار ديال بصح. الملكة اخر مرة بقات صيفط لي داك الخرطة اللي بقات صيفط لي، انا قلتها لك والله حتى داكشي اللي كاين الياس راه هي ما عرفاش توصل. ما تزال قضية الكاتب. خليني انت معصب دابا. باتي عافاك الله يرضي عليك. نجبد لك واحد الخرطي صيفطاتو ليا الملكة، انا قلتها ليها، قلت لي انا نتسنى كوثر تعطينا الحقيقة. سمعي، انا نعتبر نفسي ابن الشيخ امود، انا نعتبر نفسي ابن مصطفى بن مولاي رحمه الله. ولا عميروش ولا الحواس ولا لطفي ولا بوبغلة، كل شهداء. اذا اليوم تجي نتايا تبعث لي واحد لص مجهول الهويه، مجهول الاب، يجي يقول لك الجزائر نصها كان تاع الدولة الفلانيه. نعلة الله عليك. شكرا لاله كوثر، صافي احنا فشنا الكذاب هذا، ندوزو لنقطة واحدة اخرى. لا، هو قال لك تبع معايا، قال لك بأنه قال تاع الصحراء الشرقية وصحراء، هذا جزء من الآخر، بصح comment il a été. لا كوثر، لا كوثر، ما تبرئيش. دابا قلتي لي ها اللي حكمنا عليه، يعني اي واحد قال شي حاجة اخرى كذاب، صافي حنا بيناه كذاب، صافي داكشي اللي سبه هنا قبل، لا سبه هو سبه، ولكن على اش سبه؟ سبه لانه باغي يقطع الجزائر، هو سبه لانه باغي يقطع الجزائر. وعلاش انت في بالك صلصال بكلامه يقسم الجزائر ويقول بان هذا القطاع مغربية؟ والرئيس ديالك انت خرج في خطاب وتكلم عليه، رئيسك انت، رئيس، صح، رئيسي، تبع معي. الان نقولوا صلصال نقبض على هادي. لا قبل ما نمشيو، لا ما نقولوش، انت اللي كلامك بصح وهذا كيكذب. صح. كملي في نفترض بان لا ما نفترضوش. قالها لا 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 كذاب. لا ندخلو. لا لا انت اللي كلامك بصح وهذا كذاب. كملي دوزي نقطة واحدة أخرى. تبع معايا، تبع معايا، تبع معايا. هو قال الشردمة لقيت جا باش يتكلم على الجزائر، صحيح؟ ويقول نصها، لا ويقول نصها، لا خليني نتكلم، لا قطعاش الياس كتقطع، صح؟ هيا نعاودوها، سمعيها، خليني نتكلم. بلاتي بلاتي، ايوا عاودها ولا ما تعاودهاش؟ لا ما دلتيه، ما دلتيه، ما دلتيه، تكذبيش على الراجل، تكذبيش على الراجل، حشومه حشومه. تليفون bloqué يا بلاتي بلاتي، انا خصني نعرف هاد الليلة هادي شكون فيكم اللي كذاب. حتى واحد ما راه كذاب. لا شي واحد فيكم كذاب، دابا غادي نعرفو، اصبر دابا غادي نجبد الكذاب. انا نعتبر نفسي ابن الشيخ امود، انا نعتبر نفسي ابن مصطفى بن مولاي رحمه الله، زيد، ولا عميروش، زيد، ولا الحواس، زيد، ولا لطفي، زيد، ولا بوبغلة، مازي، كل شهداء، مازي. اذا اليوم انت تبعث لي واحد لص مالو مجهول الهوية، اش عنده؟ مجهول الاب، اش قال؟ يجي يقول لك الجزائر نصها كان تاع الدولة الفلانية، الجزائر نصها تاع الدولة الفلانية، نصها تاع الدولة الفلانية. شكون هي هاد النص، هاد الصنصال هذا، على من؟ شكون هي النص ديال الجزائر اللي تابع للدولة الفلانية؟ شكون؟ عاود لي مين قال؟ بعث لي لص وديك، عاودها. ها هي من فضلك الياس. بعث لي واحد لص مجهول الهوية، مجهول الاب، يجي يقول لك الجزائر نصها كان تاع الدولة الفلانية. ها هو نعاودها لك. هل قال اسم صلصال؟ هل نطق باسم صلصال؟ هل نطق باسم صلصال؟ خبرني، هل نطق باسم صلصال؟ لا. ممكن يكون على واحد اخر. على انتم ممكن. ايوا بلاتي. ممكن يكون على بلغيط، بلغيط ثاني قالها. لا هنا كان بلغيت مازال ما شدوش يا استاذ، ما مجمعاش. بلغيت ثاني قالها. مازال. est-ce que قال صلصال؟ لا ما قالش. est-ce que قال صلصال؟ مادام ما نطقش باسم صلصال المجهول واللقيط. كوثر كان كيتكلم، ما نعرفوش شكون. كوثر راه هاد ما نعرفوش شكون. كوثر كتسمعيني؟ ايه تفضلي. راه هنا كان كيهضر على صلصال لان الامر كان خرج، هو اصلا خرج. جيبي لي الامر، جيبي لي دليل بانه كان يتكلم. انا غنعطيك دليل، انا غنعطيك دليل. اعطيني دليل بانه يتكلم على صلصال. انا كنعرف واحد الجزائرية سميتها كوثر، عاد دابا قبل دقيقة ديال المكانة قالت لي سبح سبح. سبح؟ ما قلتيهاش؟ سب الرئيس. قلتيها ولا ما الرئيس سب، الرئيس سب هذا المجهول. لا، حنا كنا كنهضروا على صنصال. سب. حنا كنا كنهضروا على صنصال. لا، قلت لك الرئيس سبه، تقولي بلي سبه هو. صنصال. عطيني. كنا كنهضروا على صنصال ولا لا؟ من كنا كنهضروا؟ ايه كنا نهضروا على صلصال. انت قلتي لي الرئيس سبح. انا انت قلت لي. انا في حالة ما سبح. انت اعطيني دليل بانه نطق اسم صلصال. ممكن كان على بلغيط، بلغيط ثاني دار هذه الحكاية نتاع الصحراء الشرقية نتاع ديك نتاع ديك، مادام ما نطقش باسم صلصال. نعلقك في بلاصة اخرى عاوتاني. هاش دابا انت يا جزائر اللي جاي يسبح، اللي جاي يسبح، هذه دولة دابا هذه. هاد ماشي اللي جاي يسبح، طبعا انت تاني راهم يسبوا لك الدولة تاعك، راهم يقولوا فيها يسبوا الملك، يسبوا كيسبونا ولاد السوق، احنا كيسبونا ولاد السوق، الناس اللي ما قاريينش ما مربيين. احنا تاني ولاد السوق راهم يسبوا فينا. هذا الرئيس عم جي تبون، هذا الرئيس عم جي تبون، لعنة الله عليك. قال راه يسب، راه يسب. شكون هو اللي راه يسب؟ اللي ولد السوق هو اللي كيسب، اللي ما مربيش. ولد السوق يسب، صح. رئيسك سب ولا ما سب؟ رئيسك سب ولا ما سب؟ بلاده. ها؟ راني على السب موجه الى الدولة الجزائرية. على رئيسك سب الجزائر. اللقطاء. ماتي رئيسك سب الجزائر. ما سبش الجزائر. رئيسك سب ولا ما سبش؟ قام بسب شخص ما الذي تكلم. جميل. على الوحدة. اسيدي سب المجهول، صافي مزيان. قولي لي شنو كنقولوا على اللي كيسب، شنو كنقولوا عليه؟ كاين الدفاع. لا دابا خلينا من الدفاع. انت الا كنتي غادا في الزنقة كاين الدفاع باللسان، كاين الدفاع باللسان. غا شوفي فيك دابا، انت غادا في الزنقة سمعتي شي واحد كيسب، شنو تقولي عليه؟ كنقول عليه ماشي ولد السوق، يحامي على نفسه ممكن. وانت شحال من مرة تسب في اللايفات تاعك، شحال من مرة تسب؟ اعوذ بالله. كوثر كنت تسب وملكه تسب الدفاع على الوطن. كوثر وضرني راسي في واحد السؤال خارج هادشي كامل. فين وصلتي انت وداك المغربي؟ الحمد لله تزوجتي ولا مازال؟ شكون مغربي؟ اللي كنتي قلتي لنا راه خطيبي مغربي، عقلتي الياس؟ انا خطيبي مغربي اويلي. يلا قلتيها لينا صافي ما بقاش خطيب. هذيك اللي كانت استاذه قبل ما تولي ممرضة. صافي. انا قلت زوجي مغربي. انت عمرك كذبتي، حاشاك. نقسم بالله. لا تعرفي شا كي تقولي لا ما تقسمي. شوف اللي كان معنا بلاتي شكون اللي كان معنا الشباب دابا اللي كانت معنا الاخرى اللي تضحك معايا بزاف. يا ودي هي les hommes، اللزوم ما يلزم. لا اللي كانت معنا كسمة جم بنت خالتها، بنت خالتها، بنت خالتها. كنا نحكوا على اغنية، ماشي انت اللي عساك مغربية. قلت لها قبل ما نتزوج كنت نعيد عمرك كي كذبتي. شوف انا شاهد، انت عمرك كي كذبتي. صح. قولي صاي تهنينا من الصلصال. قلنا بان نتحالف. انت اللي وجهك مقصدر جبدتيه. صح. انا في بلاصتك ما نجبدوش، انت اللي طالعه سنسال سنسال سنسال. انا فرحانة. شنو سميتو؟ كوثر شنو سميتو؟ شكون هذا اللي حكمتو عليه وطلقتو؟ شنو سميتو؟ شكون هو كي سميتو؟ الصلصال. شنو سميتو؟ الصلصال. صلصال. شنو هي؟ صلصال. صلصال نسموه le sale. صمصار. المهم لما قام، تبع معي، لما قام الرئيس تبون بشتم شخص الله اعلم، تا واحد ما عرفو شكون هو، ياك؟ على اقواله الكاذبة. لا، ولكن تا واحد ما عرفو شكون هو. عن اقواله الكاذبة. غا بلاتي، هاد السيد اللي سبه تبون تا واحد ما عرفو. ما عرفناش شكون. ما تقولش على صلصال. لا ابدا، انا حمق. لا واش على صلصال؟ لا صحيح. عرفتي اللي كنت حدايا كوثر، عرفتي اللي كنت حدايا كنت نحلك فمك ونخشي لك هذا الحر هذا اللي هنا كامل فمك ونسد لك فمك بحال هكا، نخليك كترعدي حدايا كترعدي. كمل. لا تقولوا شخص ما لا يقول. ما لا يقول. انتوما شفتوا الرئيس سب، ممكن كان على مرته، كان معصب مع مرته سبها. لا حاشا حاشا يسب مرته، حاشا يسب. ردة فعل عادي. يا صافي السب هي ردة فعل عادي. ردة ما راش ولد الزنقة. لا إلا كان على مرته ردة فعل ماشي عادي. السب ليس عادي. لا ليس على مرته ردة فعل. لا السب حلال. تسمى السب دركا السب رجعتها ردة فعل. ايوا انت قلتيها لي حتى نسيتي. انت قلت لي ردة فعل، هذا وين قلتها. يعني قلت لي ردة فعل. كوثر قولي لنا شنو غديروا مع البوليزاريو؟ البوليزاريو حنا ما نديرو معاها والو، حنا ربينا وكبرنا. وعندك تفاوض مع البوليزاريو اللي كنت تقولوا ليها. مشى لي الصوت. كوثر مشى لك الصوت. كوثر مشى لك الصوت. بوليزاريو شنو درتو لها؟ انتوما كنتوا تقولوا لنا بان الجزائر بوليزاريو منظمة ارهابية، وطلعت معاك وقلتها لي وقلتها لي شحال مرة. انتوما ربيتو كبرتوا البوليزاريو. لا حنا كبرنا، قلت لك لا ربينا. علاش ربينا بوليزاريو؟ تربي راحة. حنا دعمنا في القضية. برافو. عرفتي شنو كيعجبني فيها؟ ثابتة على المواقف ديالها، ثابتة. لا تبع معي. تبعي معاها مليكة، تبعي معاها. بوليزاريو كنتو تقولوا لنا بان هذيك ديك وسالينا. كلمة سالينا تعرف شحال تعجب ولا؟ حنا كنا صاي قلنا صاي صحراء مغربية. جاكم ترامب قال لكم ديروا تفاوض الطرفين. شكون هما الطرفين؟ بوليزاريو. يعني محترم مادام نطقوا بها في الامم المتحدة تفاوض مع بوليزاريو، يعني ان بوليزاريو محترف بها في الامم المتحدة. بغيتي ولا كرهتي ديري تفاوض معاها. اييه. قولي لي دابا هي البوليزاريو ما وافقاتش على التفاوض، ما بغاتش، شنو غنديروا معاها؟ ما بغاتش البوليزاريو. غتقعدوا حاصلين. حنا اللي غنحصلوا. تقعدوا حاصلين. ترجعوا للصفر. اشنو هي الصفر؟ شنو غنديروا مثلا؟ ترجعوا نتوما تربيو وتكبروا عاوتاني. سؤال واحد. بلا تكوثر. غترجعوا عاوتاني للصفر. المجال الجوي الصحراوي. المجال الجوي الصحراوي. كوثر ملكة ولا غير سؤال. على قبل جاوبيني على الاولى. دابا نتوما الا رجعوا لنقطة الصفر غنرجعوا من الاول. غنرجعوا من الاول نقطة الصفر، يعني غترجعوا نتوما تربيو وتكبروا عاوتاني. تنكبروا راهم كبار، راهم في العالم منتشرين في العالم. شتي في اسبانيا كي داروا مظاهرات. كي داروا عاودي لي اش داروا بوليزاريو. شنو داروا في اسبانيا؟ نقول لك حاجة، الجيل داروا مظاهرات. الجيل القديم تاع بوليزاريو الصحراويين كانوا جيل تاع كيما حنا نقولوا مساكين، كانوا عاد خارجين من الحرب تاع اسبانيا، ما متعلميش ما قاريش. هنا دخلت الجزائر، استقبلت يعني الصحراويين الهاربين من الاراضي تاعهم من القصف المغربي. صاي فهمتي معايا؟ استقبلتهم عادي. قصفناهم حنايا، تقصفناهم. روحي سمعي بو بنتي. شكون؟ اسمع شكون؟ بلاتي اسمع شكون؟ الخطاب المرحوم بومدين. وبومدين مالو مال الصحراويين؟ بلاتي سؤال واحد. بومدين مالو مال بلاتي، بومدين مالو مال الصحراويين؟ تفضلي. بومدين مالو مال الصحراويين؟ بومدين مالو مال الصحراويين؟ في عهده دخل الصحراويين الى الجزائر. دابا بومدين هو اللي قال لكم المغرب قصفهم. اي bien sûr، مرات وكيديروا هربوا على هربوا. لا دابا ماشي على هربوا. دابا واش بومدين قالها ولا ما قالهاش؟ دابا انت راه غتمشي دابا تشوفي الخطابات تاعها، راه كتكذبي على عباد الله. لا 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 كتكذبي، راه في التيك توك. غتبون رديتي سب، غتبون رديتي سب، وبومدين رديتيه كذاب. انت اللي كتردي راسك. لا الاخر تبون سب اللاقيط والخماج وسبه كما بغى، لانها ردت فعل على صلصال. نتوما راكم تقولوا صلصال، هو قال مجهول ما على بالناش، donc ما تحصلوش فيه. صحيح. الان باغي نسولكم، بوليزاريو غادي تفاوضوا معاها، جا في القرار ولا ما جاش في القرار؟ مع من باغي تفاوضوا؟ غنتفاوضوا. القرار جاو فيه 4 اطراف ماشي طرفين، جات فيه البوليزاريو والمغرب. قال لك طرفين. كوثر القرار جا فيه البوليزاريو والمغرب والجزائر وموريتانيا. D'accord. بوليزاريو داخله يعني محترف بها في الامم المتحدة، والبوليزاريو جبهة ماشي دولة، جبهة محترف بها. مادام ديالو تفاوض معاها، مادام دخل احنا نديرو 3 ولا 20 تتفاوضوا معاهم. مهم ذكروا اسم التفاوض مع بوليزاريو، يعني بوليزاريو أكوتر راه حنا اللي طالبنا بالجلوس على طاولة المفاوضات مع 4 أطراف اللي هما طرفي النزاع والطرفي الأعضاء المراقبة. حنا اللي طلبناه، حنا اللي قلنا. ولكن يعني بلاتي بلاتي دابا حنا غنجلسوا معاهم للتفاوض على اي اساس؟ علاش غنجلسوا معاهم؟ فاش غنتفاوضوا؟ غنتفاوضوا على الحكم الذاتي المغربي. يعني شكون اللي خاص، شكون الا جلس غيكون كيعترف بالاخر، انا ولا هما؟ راه الا جلست الجزائر والبوليزاريو مع المغرب دابا في طاولة المفاوضات، راه هما اللي خاسرين، لانهم هنا غادي يتثبت عليهم الحكم الذاتي تحت السيادة المغربية. صح، فهمتكم؟ راكي تقولي الطاولة تحتوي على 4 أطراف. صح ولا ماشي صح؟ صح. الجزائر، موريتانيا، المغرب، وشكون الأخرى؟ فكريني بها. الجزائر، موريتانيا والمغرب، والرابعة البوليزاريو والمغرب. صحيح، قلنا 4 أطراف: الجزائر، موريتانيا والمغرب، والبوليزاريو. يعني يجلس معاك البوليزاريو اللي انت كنتي درتيه منظمة دركا راكي مضطرة باش هاكاوت راه المغرب ما عمرو ما صنف هاد الجبهة بشي حاجة، راه كيتكلم معاهم في الخطابات الرسمية بالمغرر بهم، عمرو ما قال لهم اجيو نتوما كباب. سمعي، هذه الاولى. الحاجة الثانية، راه الا جلسنا على طاولة المفاوضات راه نتوما اللي غادي تطلعوا معاكم تعنقوا احسن قالب كوزيمار، ماشي حنا. راه حنا اللي قلنا لكم اجيو جلسوا تفاوضوا، الا قبلتوا تفاوضوا غتفاوضوا على الحكم الذاتي. شنو هو الحكم الذاتي كوثر؟ شرحي لينا. الحكم الذاتي هنا المشكلة، حكم الذاتي est-ce que اقتصادي او سياسي؟ صحيح، اقتصادي او سياسي. ما يمكنش كتجيبوا شي مصطلحات بحالكم بحال المدافعين ديالكم. ها هي جابت لكم حكم ذاتي اقتصادي ولا سياسي، بحال العفو الرئاسي والانساني. الحكم الذاتي. بين نسولك حاجة، المجال الجوي، كوني صريحه معايا، المجال الجوي الصحراوي هل هو تحت سيطرة اسبانيا ام تحت سيطرة المغرب؟ كوثر خاصك ديري la mise à jour، لان اليوم ولا المجال الجوي صارحيني، المجال الجوي الصحراوي تحت سيطرة اسبانيا او المغرب؟ انا كنجاوبك. اعطيني دولة. انا كنجاوبك تحت السيطرة المغربية. والله العظيم. ويا مشاهدين، شفتوا ملكه كي راهي طبلات فيكم ويوحي. مع السلامة، مع السلامة ملكه. هكا راه انت اللي خاصك ديري la mise à jour، راه ما بقاش تحت الحكم الاسباني، راه بح الحكم الاسباني. هبطت الراس اللي تيقولوا لي هبطي. واش انا كوثر انا والياس طالعه معنا ونهبطوا حتى ça va pas. انتيكا في الجزائر، اقسم بالله. عرفتي تبيعها في الخرده في المزاد العلني ديك ال pièce القديم، بربي غناك الله. لا وحاك والله تظريفه كوثر، ظريفة ظريف والله، ما كطيحش الهضرة باش كتعجبني، ما كطيحش الهضرة، ظريف ظريفة. سيد احمد احسن من بعض الجزائريين على الاقل. وعليكم السلام. على الاقل هي كتطلع. اهلا وسهلا ومرحبا الاخت الكريمة. الله يحفظك. على الاقل هي كتطلع والله ما كتسب، وانا والياس الصراحة عزيزه علينا لانها كتطلع كتهضر عادي، عزيزه علينا. تفضل يا سيد احمد. الاخت الكريمة طلعت عندي هذه المداخلة فقط. شوفي اجواء الطيران، تحت السيادة الاسبانية الى يومنا هذا. لا خويا، تحت السيادة المغربية، اطراف المراقبة. انا اشرح لك، وانا اشرح لك، دابا انت كتقول شي حاجة. اسمعوا الشباب، اسمعوا. السيادة ديال الجو العسكرية تحت السيادة المغربية. ابراج المراقبة اللي كاينين تماك في هذاك المنطقة هما اللي تحت ماذا؟ اسبانيا. لماذا؟ لان ابراج المراقبة اللي كانت تماك كانت من ايام الاستيطان الاسباني اللي كاين. فابراج المراقبة en attendant تقنية، voilà. فما هو تقني هو اللي شاداه. اما السيادة ديال الجو راه في يد المغرب، راه المغرب اللي كيطير الدرونات العسكرية وكيقصف المغرب. انا نعطيك مثال، مثلا انا لا باغا نمشي من العيون للرباط، العيون للرباط غادي نطلع بطيارة Royal Air Maroc منها ولا Air ولا عربية ولا شحال، غنطلع وغادي ندخل لبلادي عادي جدا. باغا نطير لاسبانيا مثلا من العيون راه غنطير ب Royal Air Maroc كذلك. راه داروا اتفاق اخويا سيد احمد، راه داروا اتفاق في 2023 في هذا الشيء. والله غير صحيح. شوفي انا من غدوه الجمعة من هذا المنبر والله غير صحيح، راك تمري في المغالطات. ها انت اخويا عطيني، والله غير صحيح. شوفي عطيني غير بند، شوفي عطيني بند، عطيني كاين ربع بنود من اتفاقية مدريد، عطيني بند واحد فقط. واخا ماشي مشكل، نجبد لك اتفاقية مدريد كاملة. تفضلي. الملكة واخا تفضل خويا. بغيت هو بعدا يعطيني بعدا القضية اللي قال. يلا كمل. شوفي انا غادي كل انت سيدي دقيقة كنا نوض ونحن نشعل ال PC، نشعل الميكرو، نجبد لك. شوفي نجبد لك باللي الى يوم هذا تتحكم الدولة الاسبانية في اجواء طيران فوق الصحراء الغربية. شتقولي لي انت؟ نهبط ال live ونمشي بحالاتي. كتتحكم في الاجواء ماشي في التقني، في الاجواء قلتي، يعني صعود الطائرات ونزول الطائرات، التقنيات. شوفي ونقول لك حاجة، ما ديماريش اي طائره من المملكة المغربية الى الصحراء بدون اسبانيا. يلا جبدها، يلا d'accord. دقيقة، اعطيني دقيقة فقط. يلا خليك معنا، هي دقيقة عندك. يلا بصح ما نزيدش نلقاك على live، شكون متفاهمين. يلا سير وجبدها، الا لقيتيها. ايوا يلا سير قلب، شباب. لا ما نقلبش، راهي شوفي راهي بالثقة والوثيقه. يلا سير جبدها. قلت لك شوفي من الرباط ما تقدرش طائره فرق لي غير من الصحراء الغربية بدون امر من اسبانيا. فرق لي، ها انت فرق لي غير ما بين المراقبة التقنية والمراقبة الجوية. اي المراقبة التقنية فقط، سطر لي على المراقبة التقنية الكريمة. قلت لك طائره من المملكة. الشباب عافاكم كبسوا، راه الياس جا انذار، الانذار الثاني الشباب. يلا سيد احمد كتسمعوني انا ياك؟ كتسمعوني يا الياس؟ يلا سيد احمد جبدها. صافي هو مشات لي وقيلا الصوت. يلا قسما بالله هبط راسو، والله لا عرفتو غيدير. طلع احمد، الا كنتم حيدين ليه ستيلو ردوه الشباب. سيد احمد ياك. كبسوا الدراري وبارطاجيو. ما تعرفت غيابط بالله. جوج ديال الانذارات غيتضرب ليا ال compte، عقلوا عليها. ما محيديش لي عنده style. طلع احمد طلع. لا تعرفتو غيابط بالله. الشباب، المراقبة التقنية في يد إسبانيا نظرا للأبراج المراقبة الموجودة اليوم، واللي ماشي تابعة لإسبانيا، تابعة للكنارياس، لاس كنارياس، ما تابعاش لإسبانيا، لأن أبراج المراقبة اللي كاينة تماك هكا بلا ما تبقاي تصلصلي لي راك هبطتي راسك راه غنضربك بشي بنيان نطيرك. قالك هبطتوني فينا والله ما كاين بالله. وما كايناش على فكرة، ما تبعش المدريد، تبع لاس كنارياس. هذوك الابراج ديال المراقبة ديال لاس كنارياس هما اللي محكمين في المراقبة. اما المراقبة التقنية، اما الجو و surtout الجو العسكري بعدا في ديال المغرب، والا على هذا الحساب راه اسبانيا كتعطينا الاذن باش نوضوا نقصفوكم. واخا نشوفوا اياد واش عنده، شوفوا اياد واش عطانا. السلام عليكم. يلا كنا غنحلو الحوار جميل وتهبط بلا بسالاتي. داك السلام عليكم. اجا كوثر، اجا كوثر، اجا كوثر. سلام، علاش هبطوني؟ لا هبطوك، ما حملوكش كوثر حيت عطيتيهم في القاصح هبطوك. لا علاش نعطيهم في القاصح؟ هذه حقيقة. حقيقة بصح. جبدي لي اختي، جبدي لي بان اسبانيا كتحكم في الجو ديال المغرب. طبعا تتحكم في جبدي لي طبعا تتحكم في المجال الجوي. Impossible تفوت انا avion. كوثر عبدت تسناني لتحت واحد عاودي طلعي. طلبي guest، طلبي guest تلسب Algérie mon amour ونعاود نطلعك نعمر بك. السلام عليكم. ولي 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 الياس، جولة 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 الياس جولة.